تحياتي لكل الأصدقاء والصديقات، تحياتي لكل من يشاهدنا عبر هذا الفيديو. إذا كما وعدتكم أنني غندير فيديو على الدراسة بالخارج، فرنسا نموذجا. إذا غنحاول نعطيكم يعني لي ديمارش، يعني المراحل اللي خصك تتبعهم وفق جزئين. الجزء الاول غيكون جزء فيرتويال ديال الانترنت، سيت انترنت، والسيت انترنت غنديروه في الديسكريبسيون ديال الفيديو، غتلقاوه في الديسكريبسيون ديال الفيديو. والجزء الثاني غيكون لي ديمارش خارج السيت انترنت. اذا في السيت انترنت كتدخل لي فورماسيون ديالك، لي فورماسيون بيرسونيل، كدير لي ديكومون ديدونتيتي ديالك، كتصيفطو باش يديروا له لاناليز ديال الدوسي ديالك. ملي كتدخل لي زانفورماسيون بيرسونيل وهادشي، كتجي المرحله الثانيه تدخل لي ديبلوم ديالك والباركور ديالك كامل حتى هو اللي درتيه في لي زيتود ديالك. الا انت في الباك كنصحك تشد لي رولفي د نوت ديال 5 6 والباك، تمشي اللي دارا وتشدهم، وحاول انهم يكونوا بالفرنسي، لحقاش الا كاينين بالعربيه غيكون عليك انك تترجمهم. ملي دير هاد لي ديكوموند ديالك في السيت، في الكونت ديالك في السيت انترنت، كتجي المرحله الثانيه انه تشوازي لي فورماسيون ديالك. كدير السميه ديال السبيسياليتي ديالك. الى سيونتيفيك دير سيونس دو لا في، غيخرجوا عليك باغ اكزومبل، غيخرجوا لك لي فورماسيون تدير. وإلا سبيسياليتي ديالك فيزيك، بغيتي دير فيزيك، دير فيزيك في الريشيرش، يخرجوا لك لي فورماسيون ديال الفيزيك. ماتيماتيك باغاي. وإلا ليتيرير بغيتي دير باغ اكزومبل فرونسي توت فرونسي اونغلي، سيونس بوليتيك ولا شي حاجه هكا، راه كاينين حتى هما كديرهم في الريشيرش، كيخرجوا لك لي فورماسيون وكتدفع لهاد لي فورماسيون. ملي كتدفع لي فورماسيون كيكون عليك انك دير لي موتيفاسيون ديالك، لي ليتر دو موتيفاسيون. هذه نقطه مهمه جدا، يعني بزاف د الاساتذه هنا في فرنسا انسيستيو على لي ليتر دي موتيفاسيون. تشرح ليهم لي موتيفاسيون ديالك. لي ريسبونسابل دو فورماسيون ما كيهتموش بزاف الدوسي ديالك، ولكن كيشوفوا شنو هما لي موتيفاسيون ديالك، علاش بغيتي دير هاد الفورماسيون، شنو هو البروجي بروفيسيونيل ديالك، وشنو هو البروجي ديتود. البروجي بروفيسيونيل هو شنو بغيتي تخدم مع هاد لي فورماسيون، والبروجي ديتود شنو هو اللي بغيتي ديرو باش توصل لهاد البروجي بروفيسيونيل باش تخدم هاد الشيء. اذا حاولوا تركزوا على ليتر الموتيفاسيون، حاولوا تركزوا لها، راه هي شي حاجه مهمه جدا. ملي تدخل لي موتيفاسيون ديالك كتسنى لي زونيفرسيتي يجاوبوك. اون باراليل في الجزء الثاني اللي قلت لكم خارج السيت، خصك تدفع للتي سي اف ولا الديلف ولا الدالف. اللي ليتيرير كنصحو يدير الديلف ولا الدالف ويقرا ليه مزيان ويوجلو من دابا. وللاشاره وفقط انه باش تسجل في السيت انترنت راه كيكون من 11 12 ديال من شهر 11 12 ديال باغ اكزومبل سيت اني 2019 حتى للشهر 1 شهر 2 ديال 2020. ملي نرجعوا للقضيه ديال انه ملي كتسجل التي سي اف والديلف والدالف، كنصح لي ليتيرير يديروا الديلف ولا الدالف، لانه كيدعموا مزيان الدوسي ديالهم. واللي سيونتيفيك كيدير غير تي سي اف راه عادي. وباش توجد للتي سي اف كننصحك تمشي للسيت ديال تي في 5 موند، وكاينين لي سيت ديال توجور فرونسي ولا كيلكو شوز كوم سا. غنحاول نديرهم في الديسكريبسيون، نقلب عليهم ونديرهم في الديسكريبسيون الى لقيتهم باش توجد مزيان التي سي اف والدالف. ملي كتدوز تي سي اف والدالف راه كاين واحد البلانين كيخرج، انت خصك تشوف يعني الوقت اللي كتناسبك وفق البلانين اللي كيخرجوا لانستيتو فرونسي في المغرب، وتسجل لديك لا دات بريسيز باش تمشي دوزو وتستعد ليه مزيان، لانه كيلعب دور اساسي عند لونيفرسيتي، وكيلعب دور اساسي عند القنصله ايضا. النيفو ديتود فرونسي، النيفو ديالك في الفرنسي عند القنصله كتشوف يعني بزاف ديال لي زيتوديون، كتشوف خصو يكون عنده نيفو مزيان وفق يعني اللي كطالبوا لونيفرسيتي. ما يمكنش لونيفرسيتي كطالب بيدو انت عندك بي ان، واخا اكسبتيتي يمكن انها ترفوزي لانها شافت واحد الثغره شافت واحد الخويه في الدوسي ديالك. ملي دير تي سي اف والديلف والدالف يكون عندك لونتروتيان مع الانستيتو فرونسي. لونتروتيان خصك تبين يعني
الانستيتو فرونسي هو وسيط بينك وبين لونيفرسيتي، كيقول لهم ها اللي قال لنا في هذا لونتروتيان هذا. ما تخافش، ما تستريسي، ما والو. حاول انك تبين اشنو بغيتي تخدم من سبيسياليتي ديالك، وشنا هما لي فورماسيون اللي بغيتي دير. راه باغي ندير هاد الفورماسيون L1 ولا L2 ولا L3 ليسونس هكا ولا ماستر هكا باش نولي هكا، والبروجي بروفيسيونيل. غنحاول ندير لي فيديو على هادشي كامل. الا كاينين الناس كي انسيستيو مزيان وبغاو انني ندير لي فيديو على هادشي، نشرح فيه البروجي بروفيسيونيل، بروجي ديتود وفق كل سبيسياليتي، ونشرح عاوتاني لي تر دي موتيفاسيون. ولكن حاولوا تركزوا على هاد ثلاثه د الحوايج: لي تر دو موتيفاسيون، بروجي بروفيسيونيل، وبروجي ديتود. هادو كيلعبوا دور اساسي في الدوسي ديالك. واخا لي نوت ديالك مويا، هاد الثلاثه كيلعبوا دور اساسي يعني عند لي ريسبونسابل دو فورماسيون. ملي كدوز لونتروتيان عند لانستيتو فرونسي كتسنى يعني لي زونيفرسيتي يجاوبوك. ملي يجاوبوك لي زونيفرسيتي كتكونفيرمي معاهم يعني لونيفرسيتي اللي عجبتك مزيان، كتكونفيرمي ليها وكتدفع الدوسي ديالك للقنصله. القنصله كيشوف ثلاثه د الحوايج في الدوسي ديالك: كيشوف النيفو الفرنسي، كيشوف ليبرجمون فين بغيتي تبقى وفين مع واش لوطيل واش هو عادي عنده كلشي هادشي، ولكن كيركز بزاف على الكارونتي ديالك. الا شي واحد من لا فامي ديالك، عمك، باك، خوك، خالتك ولا شي حاجه من بروش من لا فامي بروش ديالك، كارونتيكو هو في لوروب ولا في فرنسا وخدام عنده عن تري بون سالير، هنا ما احتاجيتيش انك تبلوكي. وإلا هما هادوك اللي بغا يغارونتيوك هما في المغرب، خصك دير البلوكاج ديال ما يقارب يعني الدوله الفرنسيه كتقول انه المينيموم اللي يمكن يعيش به ليتيديون في فرنسا هو 615 يورو. يعني كتضربها في جميع الشهور ديال العام كتوصل لك 85,000 درهم، ما يقارب يعني في المغرب 85,000 درهم. كتبلوكيها في المغرب وكتجي لهنا. هادو هما الحوايج اللي كتركز عليهم القنصليه. وملي كتدفع للقنصليه الى ترفزيتي المره الاولى كيكون عندك الحق في الركور. دير الركور يعني باش انه راني صحت شي حوايج وانه راني موتيفي وهادشي. تحاول يعني الا ما كانش عندك البلوكاج دير البلوكاج، الا ما كانش عندك ليبرجمون قريبه، وكتشوف على حساب الموتيف اللي داروا ديالك اللي قالوا لك انه ترفضت بها الفيزا ديالك. ابخي هادشي كامل كنتمنى انني ما نسيتش شي حاجه، شي نقطه مهمه، ولكن كنستقبل الاسئله ديالكم ولي كومونتير ديالكم باش ندير فيديوهات اخرين نشرح فيهم اي حاجه ما فهمتوهاش، ولا في وغنحاول ندير فيديوهات اخرين على لا في ديال ليتوديون في فرنسا، ياك كيفاش لي زيتوديون كيفاش كيقراو، وعلى لي فري دانسكريبسيون، لانه كانت وزاره التعليم الفرنسيه قالت انه غير ترفعوا لي فري دانسكريبسيون لي زيتوديون اللي غيجيو من برا العام الجاي، ولكن كاينين لي زونيفرسيتي رفضوا. كاين واحد لونيفرسيتي في باريس وكاينين لي زونيفرسيتي رفضوا. هذا لا يعني انه ما غيتطبقش، ولكن يمكن شي يونيفرسيتي يطبقوه شي واحد لا. اذا كنتمنى انني وصلت لكم باختصار النقط المهمين باش تدفع الكامبوس فرانس. واذا ما فهمتوا شي حاجه راني كنستقبل يعني جميع الاسئله ديالكم باش نشرح لكم ونحاول يعني نمشي معكم في هذا المسار هذا اللي بغا يديروه. راه الاشاره. تحيه لكم والى فيديو اخر، الى اللقاء.